الأسبوع العالمي للوئام بين الأديان الذي أقرته الجمعية العامة للأمم المتحدة منذ سنة 2010، ويحمل هذا الملتقى عنوان أبناء إبراهيم عليه السلام على أرض فلسطين. نحاول من خلال هذا الملتقى الابتعاد عن الطرح الأكاديمي البحت الذي يميز هذا النوع من الملتقيات التي تبحث في حوار الحضارات والأديان، وذلك من خلال المزاوجة بين المداخلات العلمية التي يقدمها جامعيون متمكنون من هذه المواضيع وبين الشهادات الحية. كما حرصنا كذلك أن لا يبقى الحديث من باب العموميات، فاخترنا منح هذا الملتقى طابعا à l'ouverture de cette conférence sur les fonds Abraham sur la terre de la Tunisie. Et je me réjouis particulièrement parce que, en fait, pour la Konrad-Adenauer Stiftung, c'est un thème où on tient beaucoup, le dialogue de civilisation, le dialogue de culture. Depuis la fondation installée en Tunisie, depuis 1982, on a déjà réalisé beaucoup d'activités sur ce domaine parce que nous sommes convaincus que particulièrement dans une société plurielle, même s'il y a une religion majoritaire, ce qui est très important d'avoir toujours les dialogues et les échanges sur les valeurs et sur les héritages partagés. Je me réjouis particulièrement parce que, en vue de ces jours que la Tunisie a vécu avec l'adoption de la Constitution, je pense que c'est aussi un très bon moment qu'on prend cette occasion de la semaine de la fraternité, la semaine mondiale de l'harmonie interreligieuse, pour mettre encore une fois l'accent sur l'importance de cet échange. Et en vue de la Tunisie, et là j'aimerais bien donner mes félicitations sur le choix du thème aussi à notre partenaire, l'association Tunis Al-Fatah, parce que je pense que le thème s'adapte particulièrement dans le cas de la Tunisie avec ce pluralisme qui était toujours là et qui est important pour cette société qui a vécu aussi des moments très difficiles. Pour nous, cet aspect du dialogue des religions et du dialogue des cultures, c'est aussi important, pas dans le sens d'un dogme, dans le sens plutôt théologique, mais aussi dans la perspective d'un consensus au niveau de la société soi-même. Et je pense avec tous les problèmes, avec tous les défis qu'on voit quotidiennement, c'est المعنون بأبناء إبراهيم عليه السلام على أرض تونس. إن الدارس لتاريخ تونس يخلص إلى أنها محكومة بالتنوع الحضاري والديني والثقافي، تتعاقب الحضارات على قرطاج الوثنية وأفريقية المسلمة، وتداول الحكام عليها من ذوي الولاءات والانتماءات السياسية المختلفة من عباسيين فاطميين عثمانيين وغيرهم، هو ما رسم لتونس اليوم عمقها التاريخي وثقلها الحضاري. هذا الملتقى ليس بحثا في أصل التنوع الذي هو فعل حضاري تراكمي، بل هو بحث في واقع التعايش في ظل هذا التنوع، تحديدا من زاوية الدين. تغلب على المجتمع التونسي اليوم سمة التجانس بين أفراده فيما يتعلق بالعقيدة التي يتبنونها، فهم على الأغلب مسلمون من أتباع المذهب السني. لذلك يسود الاعتقاد لدى الأجيال الحالية أن الأقليات الدينية ليسوا من أهل البلد، وإنما أجانب قدموا إليها ورحلوا وحملوا معهم كل ما يتصل بهم. غير أن هذا الاعتقاد السائد يبدو مجافيا للحقيقة وغير منصفا تاريخيا، فبعض التونسيين هم من معتنقي الديانة المسيحية واليهودية، وقد ساهموا مثل غيرهم من التونسيين المسلمين في صد الاستعمار وشغل حيز من الساحة الفنية والثقافية، حتى كانت لهم بصمة مميزة في تاريخ تونس المعاصر. ومن جهة أخرى، فكما فتحت قرطاج أبوابها للجاليات اللوبية والمصرية والتروتسكانية والإغريقية وغيرها، فإن تونس كانت على مدى عقود طويلة مستقرا لجاليات عديدة ذات مرجعية دينية وثقافية مختلفة. ويكفينا أن نذكر أن تونس مثلت ملجأ لمضطهدي الأندلس من المسلمين واليهود، وقد جعل ذلك من تونس مزيجا اجتماعيا متنوعا ومتعايشا رغم اختلاف مكوناته، بل ان هذا الاختلاف هو مثل سمة مميزة بعلمائها من التلموديين بعلماء اليهود، اشتهرت بالمدرسة الطبية اليهودية. أبو إسحاق سليمان الإسرائيلي كان أول من ألف في علم النفس.
واشتهرت أيضا بالمدرسة التلمودية. كانت هذه المدرسة إذا من أشهر مدارس التلمود إذا، وتطورت في العهد السرجناجي خاصة بفضل عالمين جليلين وهما إسحاق بن سليمان الإسرائيلي توفي إذا في 1120 وكذلك أبو سهل دونش ابن تميم إذا. وكان إسحاق بن سليمان أيضا طبيبا شهيرا وتتلمذ على يديه الشيعي ابن الجزار. نسأل برشا ابن الجزار كان من أتباع إذا التشيع ولم يكن سنيا. وإذا كان هنالك في القيروان تعايش بين الشيعة والسنة والخوارج الأباضية والصوفرية، وكانت إذا البلاد إذا رمزا لتعايش المذاهب الإسلامية وتعايش المسلمين مع غيرهم. سهل إذا دونش ابن تميم إذا هو صاحب شرح إذا سفر التكوين الذي وضعه سنة 955 ميلادي باللغة العربية، وهو محاولة تأليفية حول الإسهامات الإغريقية والعربية في مجال الشريعة المساوية. وكان إذا سهل بن دونش يتبادل إذا الرسائل والفتاوي مع العالم اليهودي الشهير أبو يوسف ابن شبروت وزير عبد الرحمن الثالث. لا ننسى الأندلس كذلك، هذا إذا البلاد التي تعاشت للديانات وتولى فيها اليهود مناصب حكومية سامية، وتولى فيها أي النصارى مناصب حكومية. وفي أيام إذا الخاخام إذا هشاعيل ابن الهونن أصبحت القيروان أهم مركز لدراسة تلمود أورشليم. تلمود أورشليم، وقد ذاع صيت هذا العالم، وكانت إذا الفتاوي تأتيه من يهود الأندلس ويهود مصر ويهود سوريا ويهود المغرب. ولما مات أقيمت الصلوات في غرناطة ترحما على روح أيام الوزير إذا الغرناطي الخاخام سماويل ابن نغريلة. ولما مات إذا خلفه في رئاسة المرسى تلميذه وهو حنائيل ابن حشعيل يعني ابنه وتميم ابن يعقوب. كان عفوا ونسيب بن يعقوب. كان نسيب بن يعقوب إذا المتمرن على دم الإسلام إذا إحدى ميزات إذا هذا الامتزاج الثقافي. كان نسيب بن يعقوب بتاع الدم الإسلامي يكتب باللغة العربية. كان إذا عالم ووصلنا إذا من كتبه وصلنا شرحه الشهير للتلمود الذي يحمل عنوان مفتاح مغالق التلمود. وكان هذا العالم متأثرا بالتعاليم المعتزلية، وجولزير يعتبره إذا تلمودي معتزلي. لا ننسى أن القيروان حاجة أخرى في البرنامج بالعربية وبالسوري ما قد تسخيرا حطوه مدير معهد الآداب العربية. ما ريتوش أنا كبرت وشفت، لازم تحطوه سابقا. Je vais commencer par la fin. L'année dernière, 2013, l'Académie tunisienne Beit el-Hikma publie Al-Mawsu'a al-Tunusiyya, la première encyclopédie tunisienne. Et c'est avec un plaisir non dissimulé que j'ai trouvé à la lettre Alif, Ibla. Je m'attendais plus ou moins à trouver à la lettre Mim, Ma'had al-Adab al-Arabien, mais une encyclopédie tunisienne, contemporaine, mais à la lettre Alif, un institut fondé par des prêtres catholiques européens. Deuxième fait contemporain, la revue Ibla, qui a été fondée en 1937 par les Pères Blancs, donc toujours des prêtres catholiques européens, est aujourd'hui dirigée et gérée par des musulmans laïcs tunisiens. Alors je me dis que ces deux petits faits montrent qu'on a pu résister à tous les régimes, le protectorat français, Bourguiba, Ben Ali et les islamistes. C'est pas mal quand même. Mon exposé comprendra 4 parties: Genèse, 1, 2, développement, 3, la revue, 4, la culture tunisienne dans la revue. D'abord pour les jeunes, parce que je m'aperçois que les jeunes savent plus ce que c'est que les Pères Blancs. Par exemple, quand je sors de Tunis le soir, en allant vers la Goulette en voiture, je suis toujours arrêté comme tout le monde par les policiers. Alors les policiers, assalamu alaikum. Jean Fontaine, Imesik Belkhir, moi je suis élève de Abdelaziz Raoui. Al-Awraq min fadlak, tfaddal. Monsieur Jean, je t'armel fait Donia. Un babbas. Je suis un babbas. Donc vous voyez, ils ne savent même plus ce que c'est qu'un prêtre catholique. Or, Surat al-Maïda dans le Coran. Le Coran connaissait très bien les 2 espèces de prêtres qu'il y avait dans l'église catholique. ولا تجدن أن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Donc le Coran sait qu'il y avait le qess ou le qessis, qui est le prêtre qui s'occupe d'une église, comme ici à la cathédrale, et puis le rahab, pluriel rohban, qui sont d'autres prêtres qui ont un objectif plus particulier. Ces prêtres, on les appelle ou bien des religieux, ou bien des moines, et ils font partie de congrégations, rohbaniya. Il y a 2000 congrégations dans l'église catholique. Alors, vous voyez, c'est pas rien. Alors certaines sont dans le bassin méditerranéen. هذا البحث القصير مدخل إلى الموضوع، مدخل عام إلى الموضوع. نقول أن عاش اليهود، معناها نحب نقراها كما مكتوبة توا الأولاني خاصة، لأنه عاش اليهود عرقا وديانة بين العرب والمسلمين في حين اضطهدتهم شعوب أخرى، خصوصا منها المسيحية، لاعتقادها مع الشعوب يعني مش الديانة، لاعتقادها أن بني إسرائيل هم قتلة النبي عيسى عليه السلام. وقد تجلى هذا الحقد من خلال ممارسات المجتمع المسيحي في العصر الوسيط الذي كرس التطرف ضدهم وأيضا ضد كل من يخالف تعاليمه، خصوصا في محاكم التفتيش بعد سقوط غرناطة وزوال الحكم العربي الإسلامي بالأندلس. ورغم أن الإسلام برأهم من دم المسيح في سورة النساء، وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، إلا أن العلاقات بين الديانتين ظلت متوترة في مختلف مراحل التاريخ تحكمها التجاذبات السياسية والاقتصادية. وبحكم أنهم كانوا أقلية قليلة، ورغم أنهم ظلوا منغلقين على عرقهم وديانتهم، فقد انصهر اليهود في صلب المجتمعات التي عاشوا فيها واعتنقوا ثقافتها، فعاشوا بين مد وجزر، واختلفت مساهماتهم من مكان إلى آخر. حبيت نبين في المقدمة هذه أنه اليهود بحكم شعورهم بأنهم أقلية وانغلاقهم على العرق والدين، وهذا معروف يعني ما يدخلش حد في الديانة ولا يعتبر يهوديا إلا بمواصفات معينة، ولكنهم انصهروا في المجتمعات اللي عاشوا فيها. يعني كان عاشوا في المجتمع العربي الإسلامي فهم مثل العربي والمسلمين، كان عاشوا في المجتمع الأوروبي فهم. وطلب مني في الحقيقة لم أقترح أنا الموضوع الذي سأتحدث فيه رغم أنني بحثت فيه، لكن طلب مني وأن أتحدث عن إسهام التونسيين اليهود في الحركة الوطنية. وطبيعة الحال كما ذكر الأستاذ محمد القرفي يعني هو مدخل أقدم وأشكر الجمعية وهي خير وسيط بين البحوث الجامعية وبين عموم الجمهور الذي يهتم بمثل هذه المواضيع، لأنها توفر لنا الفرصة للحديث إلى جمهور أوسع من الجمهور الطالبي، لأن في الحقيقة الجامعة التونسية تبحث في مثل هذه المواضيع منذ حقب طويلة، وعلى الأقل بالنسبة للمخبر الذي أنتمي إليه هو يهتم بموضوع الأقليات منذ أكثر من 10 وأمامي حاضر معكم هنا في القاعة زميلي عبد الكريم العلاقي، وقد سبق أن ناقش أول أطروحة في الجامعة التونسية حول الأقلية اليهودية، وكان ذلك في سنة 1993 يعني أكثر من 10. وهناك فريق كامل من الزملاء والباحثين الشبان يبحثون
في هذا المجال باعتباره ان شان ديستوار، يعني حقل من حقول المعرفة التاريخية في بلادنا. وقد أنتجنا العديد من الكتب، ومنها هذا الكتاب صادر سنة 1998، وهو يلخص لأعمال ندوة تمت في كلية الآداب منوبة. وبطبيعة الحال العديد من الذين يشتمون ويلعنون منوبة لا يعرفون، يعني يسمعون بالندوات ولكن لا يعرفون محتواها. وكم أتمنى الذين يعمدون إلى البوليميك والهجومات في المواقع الاجتماعية أن يقرأوا هذه الكتب ويناقشوها، لأن كل إنتاج معرفي هو بطبيعة الحال مجهود. ومرة أخرى أشكر هذه الجمعية الفتية التي توفر لنا الفرصة للحديث حول مثل هذه المواضيع. كما قلت سأقدم الأب جوناثان باهجو ينتمي لجمعية الآباء البيض بصفاقس باش يقدم لنا على تجربته في العمل الإنساني بتونس، بالضبط في مخيم اللاجئين بمعبر ذهيبة. ثم باش يكون تدخل للسيد جاكوب لولوش باش يحكي لنا على تجربته في ترشح لانتخابات المجلس التأسيسي. والختام باش يكون مع الأستاذة أمال الجرامي بكلية الآداب والفنون والإنسانيات بمنوبة، اللي باش تقدم لنا التقرير الختامي. إذا بدون أن أطيل عليكم أحيل الكلمة إلى الأستاذ والباحث كمال الشواشي، فهو باحث في الأنثروبولوجيا الطبية وعنده اهتمامات كبيرة ومعمقة في مسألة اللغة المالطية واللهجة التونسية. تفضل. أهلا وسهلا. قبل أن أبدأ لابد من تحضير أنه اللهجة اللي ستسمعونها الآن، يعني لهجة المتكلم نفسه، قد تثير عند البعض منكم نوعا من الحيرة أو الاشمئزاز وحتى التقزز. فرغم أني مواطن تونسي أصيل من عائلة أصيلة عريقة في هذا البلد، شكون ما يعرفش عائلة الشواشي، لقد تغيرت بالفعل نبرة اللهجة وحتى أشكالها في بعض الأحيان بسبب أسباب عديدة، يعني بحكم الظروف الاستثنائية اللي عشتها في الشتات. وأقول الشتات ولا المنفى ولا المهجر أو الهجرة. وربما aussi. Donc peut-être il est plus blanc que moi, mais je ne pense pas que c'est la peau qui compte. Pourquoi on nous appelle les pères blancs? C'est à cause de notre habit qui était blanc en Algérie. Donc je suis du Nigeria et je viens d'une famille aussi qui est mixte, chrétien-musulman. Ma mère musulmane et mon père il est chrétien. Mais en tout cas, je vous dis la vérité, ils ont vécu ensemble. J'ai grandi en voyant ma mère en train de prier chaque jour. Ces 5 prières, elle faisait ça chaque jour. Et il y a eu des moments où je prenais